القانون العاشر: العادة السرية أو الجنس الذاتي. أنا سعاد، امرأة في الثلاثين من عمري، وأنا في التاسعة من عمري كنت أشعر بمتعة حين ألمس نفسي في الأسفل، ولا أعرف سر هذا الشعور الغريب. أخبرت أمي عن هذا السلوك، فقوبلت بالصراخ والكلمات المهينة، وفهمت أنني إن فعلت هذا مرة أخرى قد يصل الأمر إلى القتل، ولكنني لم أعرف لماذا. وحاولت تجاهل الشعور الذي كان لا يفارقني إلى سن الثانية عشرة، حين شجعتني ابنة عمي التي كانت في عمري أن نمارسه دون علم الأهل. منذ ذلك الحين وأنا أمارس العادة مرة في الأسبوع، وحين عرفت أنها تدل على أنني إنسانة سيئة ومنحرفة ومذنبة ومزدوجة، أصبحت أشعر بمزيج من النشوة والعار بعد ممارستها. لكن كان من الصعب علي أن أتوقف. هل أنا أعاني مرضًا ما؟ هل فعلًا هذا السلوك قد يشوه الأعضاء ويسبب العقم؟ الجنس الذاتي أو العادة السرية: عندما يقوم الشخص بالتفريغ الجنسي مع ذاته دون شريك، علميًا هي ليست عادة سرية، بل تحفيز ذاتي أو جنس ذاتي، إذ لكلمة سرية دلالات خاطئة عن طبيعة هذا السلوك. رغم أن نسبة من يمارس الجنس الذاتي ليست قليلة، فإن القليل يتحدث بصراحة عن الأمر لكونه أمرًا مستنكرًا اجتماعيًا. من الناحية الفسيولوجية يعتبر الأمر غير مضر نسبيًا، ولا يسبب العقم ولا يشوه الأعضاء الجنسية إلا في حالة استخدام أدوات جنسية معينة. في المقابل، إذا قام بالمساس بالمعتقدات الدينية للشخص قد يسبب عقدة العار والذنب. من الناحية الطبية، من المهم التمييز بين إدمان العادة وممارسة العادة. الإدمان ظاهرة طبية وتحتاج إلى علاج، إذ يتحول الأمر إلى حاجة ملحة يجب ممارستها بشكل يومي عدد من المرات، حتى لو كان الشخص لا يرغب بالجنس، بل فقط يرغب بالهروب من واقعه أو ألم يومه أو مشاعر سلبية. في الأعمار التي تكون قبل السن المتوقع فيه ممارسة جنس مع شريك، في الواقع ما بين 12 و17 عاماً، قد تساهم ممارسة الإمتاع الذاتي في التفريغ الغريزي الطبيعي الذي يحمي بدوره من الكبت الجنسي، الذي بدوره يعتبر ظاهرة غير صحية. رأى الاستشاري في الطب الجنسي البروفيسور راجان بونسل ينصح دكتور راجان بتثقيف الأطفال فيما يخص هذه الآلية، لأنهم إن لم يتم إعطاؤهم الوعي الجنسي المناسب من الأبوين سيتم تلقيه من مصادر أخرى غير سوية، وتوجد هذه الظاهرة في المراهقة، أمر شائع جدا. كما أن ممارسة الإمتاع أو التحفيز الذاتي قد تحمي من الكبت الجنسي الذي قد ينفجر على شكل سلوك غير مسؤول، مثل الجنس مقابل أجر، التحرش الجنسي، إدمان الإباحية، الأمراض الجنسية بسبب الجنس غير الآمن، أو الإجهاض بالسر لحمل غير مخطط له بسبب عدم وجود الثقافة الكافية. كلها أمور أقابلها بشكل يومي في العيادة، فإذا كنت لا تراها، هذا لأنها تظل سرًا لا يتحدث عنه أحد، ليست لأنها غير منتشرة. لست أدعو للقيام بالسلوك أو الامتناع عنه، بقدر محاولتي أن أطرح الحقائق كما هي. في ظل وجود الإنترنت ووسائل التواصل الاجتماعي والانتشار المخيف للإباحية التي لا تحتاج إلى مجهود للوصول إليها، في عصر الأجهزة الذكية نخدع أنفسنا إن لم نخض حوارا تثقيفيا تفصيليا في الجنس مع الطفل. خرافات مرتبطة بالعادة السرية. ارتبطت العادة السرية بالعديد من الخرافات التي لا تمت للحقيقة بصلة بسبب المعتقدات السائدة، ومنها العمى. لا يوجد صلة بين العمى والعادة السرية. مشكلات بالانتصاب. العادة السرية ذاتها لا تؤثر في الانتصاب، أما الأفلام الإباحية أو ظاهرة الإدمان ربما يكون لها تأثير وتختلف من حالة لأخرى. متلازمة القبضة القاتلة. تم طرحها من بعض المختصين على أن بعض الشباب
قد تكون قبضتهم على العضو بضغط عال جدا أو ضيق شديد، مما يقلل من حساسية العضو في الجنس مع شريك، إذ إنه قد لا يشكل نفس النوع من الضغط. والحل الطبي هو استخدام طريقة مختلفة بلا ضغط تتسبب بالأمراض النفسية. لا أرى ارتباطا نفسيا مع العادة باستثناء عقدة الذنب أو العار المرتبطة بالمعتقدات الدينية لبعض الأفراد وليس بالعادة ذاتها. المشكلة الطبية الأخرى هي الإدمان، وطبيا الإدمان على أي شيء قد يضر ويسبب إعاقة لمجرى حياتك. الدراسات الطبية لم تصل إلى نتيجة واضحة بين العلاقة بين سرطان البروستاتا والعادة السرية، وبعضها يدعي أنها قد تحمي منه. تشوه الأعضاء التناسلية عند المرأة. التحليل والتشخيص. شعور سعاد كطفلة بالرغبة هو أمر طبيعي، وممارستها للعادة السرية وهي في عمر 12 من ناحية طبية ليس أمرا مرضيا ولا يدل على أي تشوه غريزي، بل تفريغ طبيعي للغريزة، وهذا ينطبق على إكمالها لممارسة السلوك إلى سن 30 مرة في الأسبوع، فهذا لا يصنف كإدمان وليس له ضرر طبي واضح. نفسيا، عقدة العار والذنب والرخص سيطروا بسبب المعتقدات السائدة في البيئة عن العادة السرية. العلاج. طبيا لا يوجد علاج طبي لأن الظاهرة لا تصنف مرضا. تقليل قوة قبضة اليد على العضو أو الممارسة من غير استخدام اليد في حالات القبضة القاتلة. تحليليا، معالجة الأفكار والمشاعر المرتبطة بعقدة العار والتثقيف الجنسي بتفاصيل طبيعة العادة السرية والغريزة الجنسية. مراجعة المعتقدات وإعادة دراستها، لأن ما يمنع عن الإنسان يزيد رغبته به، وإذا كان الممنوع رغبة إنسانية وحاجة ضرورية سيكون الإلحاح لممارستها مضاعفا، وسيدور الشخص في دائرة من الممارسة والذنب وجلد الذات والعار والتبلد والممارسة بشكل أكبر، زيادة في جلد الذات والتبلد وتقليل للاستحقاق. وكلما قل الاستحقاق وازداد العار يحتجز الإنسان في هذه الحلقة الشريرة. سلوكيا، إذا كان الشخص مصر على الإقلاع سنحاول بأسلوب الانقطاع التدريجي، لكن شخصيا لا أرى أنني قادر على معالجة إنسان من أمر لا يصنفه العلم كمرض. فإذا حرمت الإنسان من ممارسة غريزية طبيعية مثل الأكل ستجد مضاعفات على هذا، والجنس لا يختلف جذريا في المسألة. أنماط لحالات مشابهة. رغم أنني مرتبطة ما زلت بين الحين والآخر أجد متعة في ممارسة العادة للمتعة الجنسية، أمر طبيعي، فالجنس الذاتي يعطي متعة مختلفة عن الجنس الثنائي مع الشريك، وهذا لا يعني أنك غير منجذب لشريكك أو هناك خلل في العلاقة، إلا إذا أصبح الأمر مفرطا. رغم أن علاقتي بشريكي جنسيا ممتازة، اكتشفت مؤخرا أنه أحيانا يمارس مع نفسه العادة، وهذا أشعرني بنقص شديد. النشوة الناتجة عن العادة تختلف عن الجنس مع شريك، ويجب الوعي بأن ممارسة أي إنسان جنس ذاتي مع نفسه هو أمر شخصي، رجلا كان أو امرأة، ويرتبط بمعتقداته، ولا يمكن أن تمنعه عنه إذا كان الشيء لا يضرك. فالأمر لا يجب أن يشعرك بالنقص بأي شكل كان، ويجب أن تخوضي حوارا للضوابط الجنسية مع الشريك لتعرفي ما تستطيعين القبول به ورفضه. ملاحظة: الأمر لا ينطبق على من يمتلك معتقدات تشعره بالذنب حين الممارسة، لأن الأمر سيكون عكسيا وسيشعر بالسوء والعار بعدها. نصحتني أختي بالصيام عن الطعام لكي أتجنب رغبتي الجنسية، لكن لا أشعر أنه كان حلا جذريا. الصيام قد يساهم بطريقة غير مباشرة بتشتيت العقل من الرغبة وصقل قدرتك على التحكم في رغباتك، إلا إنه لا يحل المسألة ولا يعالج حاجتك الجنسية الطبيعية. شخصيا
أذكر في التاسعة من عمري كنت جالسا مع أبي أسأله عن كيف يا ترى يتم إنجابنا، وإذ به يقولها بسخرية وكأنه سؤال ساذج بأن العلاج بين العضوين هي الطريقة، ومن ثم تحدث عن شيء آخر وكأن ما قاله شيء عادي لا يؤدي إلى صدمة في داخلي وتساؤلات لا بداية لها ولا نهاية. في يومها لم أستوعب ولم يكن حتى الإنترنت شيئا شائعا، ولا أعرف من أين سآتي بإجابات على أسئلتي. أنا واحد بين الكثير من الشباب والنساء الذين مروا بمثل هذه التساؤلات ولم يجدوا من يجيب عليهم، وأراهم بشكل يومي في عيادتي، وللأسف بعضهم وصل إلى العشرينيات من عمره ولا يعرف أبجديات الجنس. لم يأتي يوم على والداي وجلسا معي لشرح أي مفهوم يخص العادة السرية ولا الجنس بشكل واضح، فكنت أشعر بالضياع ولم أجد سوى خبرات أصحاب المراهقين الذاتية للاعتماد عليها كمصدر لهذه المفاهيم. حتى حين درست علم الأحياء في المدرسة وتم التطرق إلى الأمر كان بأسلوب علمي بحت لا يسمن ولا يغني من جوع، ومنفصل كليا عما يحدث في الواقع. وهذا للأسف حال تعليمنا الأكاديمي اليوم. قد يشعر البعض وهو يقرأ هذه الحالة بغضب وامتعاض، وبأنني أتطرق إلى أمور من العيب الحديث فيها وهي في الواقع ليست منتشرة. ولكن المؤسف هو أن هذا الشخص بحد ذاته تجده مر بهذا الصراع ولكن ينكره ويتصل بموروثاته الفكرية البالية ويريد تلقينها لأبنائه، أو أنه تعرض لاستلاب جنسي ولم يتبحر بمفاهيمه، وهذا الموضوع يستفز مشاعر النقص لديه، أو أنه قليل التجربة ومنخفض الإدراك فيعتقد أني أبالغ. قد يتساءل البعض هل أنت مع أو ضد هذا السلوك؟ ولكن هذا النوع من الأسئلة سطحي على مسائل نفسية طبية معقدة مثل العادة السرية في مجتمع يعيش في صراع بين موروثاته وبين الواقع. الأمر يختلف من شخص لآخر ومن حالة لأخرى، والهدف هنا الوعي بكيفية التعامل مع الأمر. القانون: الحاجة الجنسية هي جزء من طبيعتنا البشرية، وتلبيتها بشكل ذاتي لا يشكل خطرا طبيا. قياس فاعلية معتقداتك على أرض الواقع هو الطريق الوحيد لاكتشاف مدى صحتها.